أهل حرم نفس الوداع جسر مقتل ترفل ربانبت قدم شكل تازنبتو آگے گامن لو حضور جناس قدم گامن لو سنتی حسین ذات بداع کی عادت کو زر در حضرت زہرہ طرف سے خصوصی طبقت پہلو مولا ابا عبداللہ الحسین سرطو الى خطاب کسر کسر جو للیتا درم حسین سمت گامر سمت لیتا حسین سلطان جو بجائیو مزید لیتا حسین عباس نے مجلبر بجائیو مزید شاہ آگے بانے شاہ قدم بانے اللہ اکبر ضربت بینور تو بسی اشارت اللہ حسین طرفنا مولا یا سے کچھ کسی تو بسی اشارت حسین میں یا سے طرف نچی نگاہ جسی حسین سلطانم رضا پہ توجہ جس سکینہ الله أتركم على الله من حياة شاب من هذا هذول المعرفة أصل الوشاق الدرم درم حياة شاب درم وابلا الله أكبر سكينة قلب حسين جيغزركم أزواج يعني دسر وداع دسر طايان دي شعبين الزرقنا سكينة بيوت تفل دسر بنرن جنبابا يا منزل الجنايق نسك شوزي الله حسين ذو جنايق سقلب سلو سكينة بيوت تفل دسر يرجع من بني فرم وحيانا السكينة حسين حرمين شوق الله دوقت بنا السكينة تجفلت شزبا من زنبابا نرف يا الله بني بيكا يا حسين يا حسين مسلم شهادت بفهم مسلم چون جبل بزمون يشيطان يا سجو يتيم شون زلزله ويخلع بوت نفهمين كل سفر بابا قدش من مسكينة يتيم الله أكبر مسا يتيم وين يا الله حسين سكينة تسلي منه الجوزر بيت مدر حسين ذو الجنايق سوار سوزر مختلف عرفنا الشخصية من يبلنا حزين اسكتشي كله دنيا نعزوق اسكتشي خدوك سلبي مدر محلم يا أخي الله أكبر من وجه يا فتش شمسي حسين قبل نتانم كل دون بأمسين يا الله يا الله ما مسلم يوم مسلم يولا خاك الزلالي ما حسين زلزلالي دلمشي سوسة بتيجي نقل برقاريوت الله حسين قدش الشخص
زينب تلتوننا زينب سجد في البيت مما ينطر شخصي يزيد زهراي وسيد شلوك مدرمة يا الله يا الله حسين ذو الجلايك نبطشت زينب زين حسين يكحمل أبو صدر بابيلا بابيلا بينو حسين سم جملة كسر بيوت يعني وسيلة مالك الله زينب يحكم بك حسين يبصر الله أكبر حسين ميدان يتولد ينظر إلى شماله وإلى يمينه حسين ميدان تنم رملتت قاهر خلتت سوتي محمد حسين وينظر إلى وحدته وانفراده ظاهر نظر حسين بانشك أرزون وبالطريقات وينظر إلى شماتة الأعداء ظاهر نظر الدشمن بجسم بالدرجة دشمن آواز بكله حسين لحمة شم زدره حسين جهر شوق زدره حسين سباحي خدم شوق زدره وينظر إلى نسائهن وإلى غربتهن وإلى وحدتهن قاه خواتين كن ترفن وحدت خواتين كن روح يارمك بترفنا كم عسير بترفنا دي تمام قمي ترفنا نقاه بس لينك تنقل حسين ونادى بصوت عال حزين ولما تيجا بيومسه دنس ينتج عواشي كالنداء الله هل من ناصرين ينصرنا هل من ذاب يذب عن حرم رسول الله آيات محسن لروح يغنزمرا يا الله فلما نادى هذا النداء تزلزل أركان العرش وقوائمه وبكت السماوات واضطربت الملائكة الله أكبر عرش وصل الأرض والنور كريستولا بيتاب كله النبي سمله زمين فوق سمله كرماس زرله يا الله يري حبيب فوزي نداك من يوم يري حبيبي بوجه رمزان حسين سي هل من ناصر درميته ما يلا إجازة من حسين الرحلة حيوى حسينا وعليا عجب يكسل جرمنا عاشوري جال دين جنگ سوهلرا جرم علي أكبر مصيبت کی جدنا الواسی وسی مصیبت یاد دینا الله دبعت بينو حسين اللعبينو نمين حج بحثت دحت بوشل دانم كرفشلر دسيسو عالم الزرن وعدي شهادة لكن اترفشل دانم واضح الفاشق يوسف يوسف يا حسين إنا ما حكمنا عليك الشهادة ما يريد شهادة واجب ما بيسبيه لين شهيد والفن لازم جام ما بيسبيه ياسين
الروح قلب يد كريستولا تمام قامت تيار يد يا روح قلب يد دشمن كن ختم يد يا زنده دو جان واجب من شهیم قایب بود وقت بين تمام كريستون قامت تيار قل حسين الروح بالمن كربلاء كان مقتلا ده وقت بين دي حالت کو من حسين خط يرزق من درجه حمد جو كسل والله خدا بالنجر محبتنا يريد دين حفاظتنا ما 70,000 شهيد صونا كلنا قبول لكن دل على ظهر ني اعوان انصار قامت شمسه ني جوان قن قامت شمسه ني علي اكبر نبربسه ني عباس نبربسه قاسم نبربسه ما يا الدنيا دي تبقى ملك الله يا الله جبر مولاه تران بلا سوچ روح یاری تو نران نگاه درمو یا سوچ تو ممد انصار اعوان گمه شغیر جانزینو بغض یقصد تو مد دوقت برو به اختیار ندا تمد یا مسلم ابن عوسجا و یا حبیب ابن رحیم و یا زحیل ابن قین ويا فرسان الهجاء ويا عبطال السفار لي حبيب لي زهير لي كامير تابون لي بحلوان كون يدعى عرام لتحسن سيارة ما حسين لنروح لعوم منا مالي مناديكم فلا تجيبون كدانا چیزوزه من ندا کمنیور ندا كل عمل يا الله تاريخ بيان بده حسين دي قتل بقانم اعوان انصار كن حق جهد بنقول الله باويلا يا ابا عبد الله الحسين كريم دربك لا يحناري يا حسين درين سيد الشهداء مظلوميتكم يعني ذهن كوي كربلاء واقعات ذهن كوي هاي حسين دشمن لك جنبته اندازه مثل قتلكم تمام اعوان انصار قامنا شهادت سوسه بني هاشم بجوان كنسان دونغامي ويكتلما دونغامي اربين كوما سكون دي على عتشبو سحدي مو سكون بي مو كربلاء الدمدمي مو يدقامي بوجود حسين جنب الله لين بحالسو لين بتابسو فوقف ساعة نزوح كمي كتشب آرام دمنم دشمن الطرف لنم ارديتان جوه ارديتان جو حسين جعب البريقا يا زهراء يا إمام الزمان يا الله يا أمير المؤمنين شبسة سوسني عنك الثقة يا زهراء يا شبسة سوسني هاي حقلت الدنيا وقت بينه دنيا قتل دو قاتله حسيني علم صندوق